السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم مع الهام في نهار جديد وفيديو جديد. نتمنىكم كاملين بخير يا رب. اليوم ان شاء الله البنات غادي نوجدوا مع بعضياتنا الحامض المصير ديال الدار اللي كيجي غايه في الروعه. هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا عندي هذا الحامض كيف ما كتشوفوا معسل. هنا غادي نوجد معكم الطريقه، راه اسهل طريقه واروع طريقه. راه هاد البنات هاد الحامض راه عنده تقريبا اكثر من سنه وهو عندي كيف ما كتشوفوا راه كيجي معسل. وهنايا راه جوج الانواع تاع الحامض، عفوا البنات، راه كاين هذا الرومي وكاين البلدي، وبجوجهم كتصدق بهم هاد الطريقه، كتجي ناجحه 100%. نبداو على بركه الله. هنا البنات انا كنحيد الراس ديال هذا، ولكن الراس التحتاني تنخليه شاد وتنقسم هكذا هاد الحامضه على 4، ولكن راه تنخليها مازال شاده تقريبا تنفوت النص هكذا، وتنقسمها المهم هكذا، وتنعمرها بالملح هكذا، واحد الكميه ديال الملح، وتنوضع في القرعه هكذا. غادي نستمر كلها البنات تندير لها هكا، وراه كيف ما كتشوفوا راها ما كيجرى ليها والو، يعني كيبقى شاد هذاك النصف هكذا، وكتجي معسله. تنستمر بحال هكذا. وهنا البنات راه اللي غادي دير كميه كبيره راه كدير القراعيط الزاج اللي تيكونوا كبار، اولا هذاك البيدو ديال البلاستيك اللي تيكون الفم ديالو تيكون هذاك الفم ديالو كبير، باش تيسهل عليك بانك كتجبديه. هنا كنورك وتنضغط على الكميه اللي عندي هكذا، تنضغط باش كيطلق هذاك السائل هكذا. هانتوما كتشوفوا البنات راه هاد الحامض راه تيطيب غير في الماء ديالو. كنستمر انا هكذا حتى كنكمل الكميه اللي عندي. هنا البنات انا غادي ندير الكميه الاخرى في واحد البيدو ديال البلاستيك، وهنا راه كيبقى ناجح 100%. وتنضغط هكذا وتنغطي القرعه بالغلاقه ديالتها، وتمسح ليها هاد الاطراف ديالها. وهنا البنات راه مره كنبقى كنحركها، راه كنديرها في واحد المكان اللي تيكون مظلم، يعني اغلبيه تنديرها تحت البلاكار، وتنبقى مره تنحركها هكذا باش كيوصل حتى الفوق. هذاك السائل اللي طلق لتحت كيعاود يرجع الفوق. وكيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالو كيفاش كيجي. البنات كيف ما كتشوفوا بعد ما كملت الكميه تاع الحامض اللي عندي اللي وضعت في القرعه، والاخر وضعته في بيدو ديال البلاستيك، وتنديرو في مكان مظلم، يعني تنديرو تحت البوطاجي، ومره تنجبدو وتنحركو وتنرجعو تاني بلا ما تنحل عليه القرعه اولا البيدو. وهنا كيف ما كتشوفوا النتيجه راه كتكون رائعه. هذا راه عندي تقريبا اكثر من سنه ونصف البنات، وباقي صالح للاستعمال، يعني راه ما تيجرى ليه حتى شي حاجه البنات، ما كيتاكسد ما حتى شي حاجه، ما كتكونش عنده شي طبقه اللي خضراء اولا هذا. غير هي ملي تيكون الانسان تيخدم غير بوحدو وتيحل الحاجه لراسو وتيعرف اشنو جبد واشنو كيفاش سدها تاني، راه ما كتخسر ليه حتى شي حاجه. وهنايا راه كنصبروا هاد الحوامض ملي كتكون موجوده في الفتره ديالتها ديال الانتاج ديالها، وتيكون الثمن ديالها قليل، يعني ما غاديش نشري الحامض ب 15 درهم باش نصبروا، غادي ملي يكون ب5 دراهم 4 دراهم راه في الاسواق الاسبوعيه البنات راه موجود والثمن جيد. اما هنا البنات بالنسبه للاستعمالات ديالو، راه المطبخ المغربي ضروري من الحامض. هنا تنحتاجو للطنجيه، للسمك، بسطيلات السمك، يعني بسطيلات الدجاج اللي بمذاق السمك، يعني كتفني فيه حتى في الحشوات. وبالصحه والراحه. واللي عجبها الفيديو دير لايك واشتراك باش يوصلها الجديد في القناه، ومرحبا بكم معايا.